يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياة بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، محمد محمد رحمة للعالمين، محمد محمد رحمة للعالمين، صلى الله على محمد ختم الأنبياء، صلى الله عليه وسلم.